للمزيد حول توجهات الاستثمار في هذا المناخ معي مباشرة من المنامة السيد عبد المحسن العمران، المؤسس والمدير التنفيذي ب The Family Office. أهلا وسهلا بك معنا سيد العمران. خلينا نبدأ من الأصل يلي هو ارتفاعات الأسعار والتضخم. اليوم في وجهة نظر أنه قد نكون رأينا القمة بالنسبة للتضخم، ولكن المشكلة هي أنه حتى لو تراجع رح يبقى على مستويات مرتفعة لفترة زمنية طويلة. بحب أسمع وجهة نظرك، كيف ترون وما هي وجهة نظركم على مستويات التضخم وكيف ترون توجه مستويات الأسعار بالفترة القادمة؟ مرحبا أخت نادين، وكل عام وأنت بخير وجميع المشاهدين. وأنت بخير يا هلا. بالنسبة للتضخم طبعا هذا موضوع تحدثنا فيه في السابق وحذرنا من التضخم قادم، وحدثنا في أحد المقابلات السابقة إما التضخم وإما كورونا، هذه عاملين أحلاهما مر. فالتضخم بالفعل أتى، بينما كورونا ولله الحمد ذهبت. التضخم أتى بسبب كورونا، ابتداء بسبب كورونا، لأن كثير من المصانع في العالم تعطلت وخلاف ذلك. مع الرجوع الاقتصاديات العالمية كان هناك طلب عالي مع شح في وجود المواد. هذا العامل الأول. لاحق ذلك الحرب بين روسيا وأوكرانيا، وعكست كذلك أضافت البنزين على النار في ناحية التضخم، وشاهدنا التضخم بمستويات لم يكن يتخيلها حتى البنوك المركزية. نعتقد أن احنا قد نكون قربنا إلى النهاية من ناحية التضخم، لكن قد نفاجأ ببعض ارتفاعات في بريطانيا خاصة إلى 10%. وهذا ما حذر بالفعل، كان في تحذير منه الأسبوع الماضي. هذا كله بيؤدي إلى ارتفاعات بأسعار الفائدة. بدأنا نسمع اليوم أنه هذا الرفع الحاد بأسعار الفائدة والسريع قد يؤدي إلى ركود اقتصادي. الأسواق الأسبوع الماضي شهدت أسبوعا متذبذبا للغاية، وأنا بتذكر حديثك قلت شدوا الأحزمة، ربط الأحزمة. هي قبل فترة، قبل أشهر ربما، كان لنا حديث بهذا الموضوع. بالفعل كان بدنا أحزمة الأسبوع الماضي بالأسواق العالمية. اليوم في ظل هذا المناخ الاستثماري، كيف يستطيع المستثمر to navigate the risks، يعني الاستثمار بشكل يضمن له بعض الارتفاع بالعوائد مع حجم مخاطرة مقبول بالأسواق الحالية؟ نعم، طبعا الفوائد لا زلنا في البداية. نعتقد أن الفوائد في أمريكا قد تصل إلى 5% مع نهاية العام القادم، ومؤكدا سندات ال10 سنوات ستصل 5% في وقت أقرب من ذلك. احنا لاحظنا الارتفاع خلال أشهر من تقريبا 1.6 إلى 3.2 على ال10 سنوات. فهذه من ناحية. من الناحية الأخرى يجب أن التفرقة بين الاقتصاديات والأسواق. أداء الاقتصاد قد يكون في وتيرة معينة، بينما الأسواق دائما تسبق الاقتصاديات. ما شاهدناه في الفترة الأخيرة من تذبذب عالي هو عبارة عن توقعات المستثمرين للنمو في المستقبل، بالإضافة إلى ارتفاع الفوائد أو إعادة تسعيرهم للمخاطر. المستثمرين في العالم يستخدمون الأساليب الصحيحة، وليس فقط مضاربة ومطاردة أسهم معينة. يتم تسعير هذه الاستثمارات بناء على معطيات يتضمنها أسعار الفوائد. سيد العمران، أصدرتم ب The Family Office ورقة تتحدثون فيها عن أنه اليوم يجب تغيير، تشرحون أولا الطرق الاستثمار ما بين الاستثمار بأسهم النمو الجروث ستوكس أو الفاليو ستوكس أسهم القيمة. فلنفسر بعض الشيء بشكل سريع الاستراتيجيتين، ولماذا برأيكم اليوم استراتيجية الاستثمار بأسهم القيمة هي الأنفع بحسب الورقة اللي نشرتوها؟ نعم، أسهم النمو وما يسمى بالجروث هي أسهم تؤمل المستثمر بأن هذه الشركات ستنمو في المستقبل، وإن كان هناك خسائر تحققها اليوم. يتجه المستثمرين في هذا النوع من الاستثمار عندما تكون الفوائد جدا قليلة، فليس هناك حافز للمستثمر بأن يبقي الأموال في ودائع أو في سندات، فيذهب يبحث المستثمر عن شيء قد يعطيه أمل في المستقبل. قد يكون هذا أمل حقيقي أو يكون سراب. في كثير من الحالات
كان سراب كما شاهدنا في الفترة الأخيرة. مؤشرات مثل الآرك انوفيشن اللي تمثل شركات رئيسية ضرب عليها كثير من المستثمرين انتهت بخسارة إلى اليوم أكثر من 70%. آرك هي تبع كاثي وود اللي هو المستثمرة الشهيرة بأسهم التكنولوجيا والأسهم اللي حاليا جزء كبير منها بيسجل خسائر كما ذكرت. صحيح. أما الشركات القيمة هي شركات ذات ربحية لها أسس يمكن تنبؤ بأدائها، ليس المبيعات بل أداء ربحية السهم على المدى ال5 وال10 سنوات القادمة. هذا النوع من الاستثمار عوائده قد تكون أقل لكن بطمأنينة أكثر، بتذبذب أقل بكثير. فعلى سبيل المثال كثير من المستثمرين يتجهون إلى أخذ مغامرات بدون أي عائد على الإطلاق، وهذا ما شاهدناه في الفترة الأخيرة. أعطينا أمثلة على الاستثمار باستراتيجية الاستثمار بأسهم القيمة. اليوم كيف بيستطيع المستثمر أن ينتقي هذه الأسهم بالسوق؟ واليوم أنتم بفاميلي أوفيس ما هو الأوتلوك الانفستمنت أوتلوك أو نظرتكم الاستثمارية بالفترة القادمة؟ نعم، طبعا بيرشر جروف طبعا من أهم الاندسيز، أو هناك كذلك مؤشرات أو ETF ممكن شراء اليوم اندكس أو مؤشر يعطيك يمنحك هذه النوعية من الشركات. أما فيما يخص الفاميلي أوفيس نحن نستثمر في شركات خاصة لها قيمة، لها ربحية اليوم ولها خطة العمل في الفترة القادمة. يتم تنفيذ هذه الخطة على مدة 5 سنوات ومن ثم يتم طرحها في السوق. نتمنى أن يكون في الفترة طرحها للسوق كذلك يكون هناك مستثمرين مغامرين يتم بيع هذه الشركات بأسعار عالية مثل ما عملنا في شركة كوبانج في آخر 6 أشهر الماضية. عبد المحسن، بالفترة الماضية كنا كل ما نسأل يعني أحد المستثمرين الرئيسيين بالفعل بالمنطقة على البرنامج أنه أين تستثمر، الجواب كان دائما الأسهم الأمريكية، لأنه أولا هي بعيدة عن الحرب الأوكرانية حتى ما بعد الحرب، وكان nowhere else to invest، فبالتالي كان الخيار الوحيد الذهاب إلى الأسهم الأمريكية. اليوم لما عم نتحدث على عائد سندات التريجري الخزانة الأمريكية بيوصل اليوم العائد عليها فوق 3%. إلى أي مدى بدأ يشكل منافسة للأسهم؟ وبالتالي كيف وجهة نظركم اليوم على الاستثمار بسوق السندات بالفترة القادمة، وما وجهة نظركم على السوق الأمريكية ككل؟ أشكرك على هذا السؤال، لأنه كل شيء في أمريكا في الأسواق الأمريكية يسعر مقارنة مع ال10 سنوات. فمع ازدياد ال10 سنوات لا يكون هناك جاذبية للأصول الأخرى في الغالب. ذكرت في بداية المقابلة بأن نتوقع أن يكون ال10 سنوات قد يصل إلى 5%. فلو أخذنا كل الذين استثمروا في العقارات في أمريكا في فترة 3-4 سنوات الماضية لابد أن يواجهون مشاكل من عدم إمكانيتهم للخروج من هذه العقارات، وإن كان الاقتصاد جيد. ناهيك أن يكون الاقتصاد يتوافق مع اقتصاد سيء في الفترة القادمة. ف10 سنوات هو مؤشر مهم جدا يجب على كل مستثمر متابعته. نعتقد أن الفترة الحالية يجب أن يكون لكل مستثمر تقريبا 20 إلى 25% من أصوله تكون في النقد الكاش، ومن ثم سنرى فرص استثمارية جدا ممتازة خلال ال6 أشهر القادمة، ابتداء من ال6 أشهر القادمة. لكن تأكد أن تكون مستثمر في شركات قوية لها ربحية وعدم الرجوع إلى المضاربة، لأن أعتقد هذه السيناريو المضاربة انتهت، وقد تكون انتهت لمدة 3 أو 5 سنوات قادمة. شكرا جزيلا لك سيد عبد المحسن العمران، المؤسس والمدير التنفيذي بذا فاميلي أوفيس. أهلا وسهلا بك.